أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحسنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مصافحين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحسنات المؤمنات ومما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محسنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن آتينا بفاحشة
محصنات فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنات منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم.